اليوم صاحبي اجى من اوروبا، اجى علينا المدينة الرمادي. شنو يريد؟ يريد يشوف ويفتر، يقول لي تعال وفرفرني وونسني بمدينة الرمادي. شوف وين جبته، ظلوا وياي وباوعوا باوع. بالاخير نريد رايك بعد ما راح اوديك هاي المكانات الحلوة، وتدري انت هاي المحافظة كانت منكوبه، بس الحمد لله رجعت بزود الطيبين والخيرين، وان شاء الله يعم الامن والامان على جميع المحافظات العراقية الحبيبة. لحد هسه انت، لحد هسه ايش رايك؟ والله عاشت ايدك. هاي لحد هسه والله كمل، خلينا نكمل يلا. شوفوا مكان الاخ. طبعا هسه متوجه للمكان الثاني اللي راح نروح له، ظلوا ويانا شوفوا. هذا الكورنيش اللي هسه احنا متوجهين عليه، هاي بدايته شلونه؟ عاشت ايدك خالد. امشي خلي اشوفك بعد الباقي. يلا ظلوا ويانا راح اشوفكم باقي الكورنيش. اوقفوا هنا بال traffic، ترى هنا ماكو قانون مرور. هسه متوجهين، الموقع كلش حلو، ظلوا ويانا وراح تشوفون باقي الكورنيش. وصلنا للموقع الثاني، شوف الجمال، اركض لك هذا تدري شنو؟ رياضة full. باوع الجمال، ايش رايك؟ شوف وعلى النهر نفس الشيء، على النهر طبعا اكشاك اكو اي شيء الواحد يحتاج، قعدات حلوة، هدوء، نفسية الواحد شوية ترتاح صراحة، يعني من يطلع المكان هيك شيء. مكان كلش حلو. طبعا من الطرفين، من الطرف الاخر همتنا من الضفة الاخرى يعني على النهر، مكانات قاعدة. ظلوا ويانا خل اوديكم المكان ثاني، ظلوا ويانا. صراحة يعني مكان كلش حلو. طبعا هذا الكورنيش داير ما يدور مدينة الرمادي، داير ما يدورها يعني على ضفاف النهر بالاكمل. مكان واحد يجي شوي يرتاح، يشتم هواء، هدوء. هذا مدخل مدينة الرمادي الشرقي. هذا الفندق التركي، هذا الفندق 5 نجوم، اول فندق راح يكون بالانبار، ويشتغلون به بعدها يعني قيد الانشاء. هذا شارع 17، هذا مطعم حج زياد. وهسه يقول تعبت، راح ارجعه واكمل لكم الفيديو، انتظروني بالايام الجاية. تعبت حبيبي. شنو؟ والله تعبت حبيبي ابو عناد. لك بابا تعال انزل. اي والله اريد اروح اسبح اخوي، تعبت. يلا بعد نكمل غير مرة. ماشي باكر ان شاء الله، باكر لازم نكمل. طبعا. يلا انتظرك البنزرعه، انتظرك. يلا ماشي. يلا هلا. هلا.